المخزن منذ الأمس وهو في حالة تأهب قصوى. الملك مجهز خطاب مسجل وجاهز، والإعلام مجهز ومجيش الناس لاحتفالات من أجل ماذا؟ من أجل لا شيء، فقط محاولة لامتصاص الصدمة قبل وقوعها. وهذا هو الشيء الذي حدث. ما كانش اختلاف ما بين الأمس واليوم. احنا كنا حدثناكم على أن هناك مسودة هي الثالثة والتعديل الثالث، وهذا التعديل هو اللي وقفت عليه الجزائر، وإلا كانت المسودتين السابقتين أو المسودتان السابقتان كان فيهم كوارث. المسودة الأولى والمسودة الثانية قبل التعديل كانوا يتكلموا بصريح العبارة على أن الحكم الذاتي هو الحكم النهائي وهو القرار النهائي والحل الوحيد، لكن المسودة التي تم التصويت عليها اليوم لا تنص على أن الحكم الذاتي هو القرار أو الحل الأخير، بل هناك فرصة للحوار من أجل تقرير المصير. المسودة الأولى والثانية كانت تريد أن تكون مدة عمل المينورسو 3 أشهر فقط، لا أكثر ولا أقل، ولكن المسودة اللي أشرفت عليها الجزائر مددت من مدة تجاوز المينورسو إلى 12 شهرا. المخزن أمام هذه الصدمة بدأ عملية الامتصاص بالأمس، بدأ يحضر الإعلام تاعو، حضروا حتى الملك، قالوا له دير خطاب المهم تمتص غضب الشعب وتمتص أي شك يكون موجود عند الشعب. يا ناس يا ناس، احنا شعب مثقف، احنا الشعب الجزائري شعب مثقف، ما راناش شعب أمي وجاهل كما الشعب المروكي. الشعب المروكي قالوا له باللي خلاص راك ديت الصحراء، هو والله العلي العظيم ما أخذ منها شبرا. القرار تاع اليوم وش يقول؟ القرار تاع اليوم هو بمثابة الدعوة إلى الحوار، والقرار نتاع اليوم يشترط موافقة جميع الأطراف. يا ناس راه ما كاين حتى تغيير، راه المخزن فقط خلق لكم كذبه وجهز لها، يعني بدات وسائل الاعلام تاعهم تخدم ضربه واحده، بدات ذو الكتروني ضربه واحده ودعموه بخطاب مسجل للملك، سجلوا الامس او اول امس جهزوا له الخطاب هذا يقراه باش يمتص غباوه هذا الشعب المروكي. فما تروحوش بعيد. اولا نعطوا لكم القراءه القانونيه لهذا القلم. احنا بالامس قرينا هذه المسوده وشفناها وتناقشنا عليها واعطيتكم المفاتيح اللي موجوده فيها. هي اولا تمدد عمل المينورسو لمده 12 شهرا، لانه ممكن جدا يتفقوا على استفتاء يتعلق بالحكم الذاتي. بكري ما كانش المقترح تاع الحكم الذاتي موجود في صيغه الاستفتاء، فممكن جدا انه البوليزاريو لما يجتمعوا مع المخزن